شفت هاي الصورة مال السمكة على المجمده، واليوم اشتهينا نسوي سمك على الفطور. طلعت السمكايه الجامدة من المجمده، وهسه راح نموعها بالمي. خليتها جوا البوري وموعتها وصارت كلش نظيفة وشكلها مرتب، وغسلتها غسله كلش زينة. وهسه راح اعلمكم شلون نسوي الخبطه مال السمك. بداية خليت معجون، وراها خليت ليمندوزي لان ما عندي تمر هند، خليت بابريكا وعصرت فوقها ليمون. وهسه جبت البطل الليمون هذا الثاني، هسه راح اخلي مية شوية. واخر شيء خليت دبس الرمان، لان دبس الرمان يصير كلش حلو وطعمه طيب. خبطه خبطه كلش زينة، وهسه كل شيء كمل عندنا. صعدت للسطح وسويت لي كورة مال جمريه. بالبداية كسرت الخشب وخليته بالصينيه، حطيت لي طابوقات يمنى يسرى شوية، شعلتها للحطبات بالجداح وخليتها تقب النارية. وهسه جبت السمكايه وخليتها بالطباق، خليتها شوية قريبه على النار وخليتها تستوي على كيف شوية شوية. طبعا كل هاي الاجواء مستحيل ليونه ما موجودة بيها، لازم تقعد يمه وشوية تباوع عليه. وهسه الساعة تقريبا الساعة بالستة الا عشرة، السمكة استوت تقريبا 90%. هنا ليونه منتظره تخلي الخبطه مال السمك، ما اعرف ليش مستعجلة ليونه، بس يلا عادي مو مشكلة، اهم شيء تدلل علي هاي البنية. حركت الظهر مال السمكة واختنقت وخلت وشردت. سعد السمكة كملت 100%. سهمكم العافية ورمضان كريم عليكم. like وتعليق و explore واعاده نشر، واهم شيء اذا بعدك ما ضايفني ضيفني.